وحده تقعد ورا الفطور بساعة؟ شنو تعبانة؟ لعد وين كنتي؟ وين كنتي؟ نايمة؟ والبيت ضايع، لا حد يغسل بيه مواعين ولا الهدوم. تدرين شو راح اسوي؟ راح اكسر خشمك. لا، مو اكسره بوكسيات، اكسره اجيب دداه ثاني. ناني. وهذا الدداه الثاني اخليه هو اللي يساعدني، هو اللي يحبني، وانت بعد ما احبك. أنا أباك. حتى لو تحبيني بعد ما احبك. كده إيه؟ لا، الدداه مو، الدداه راح يساعدني. انت مخصتها بس نوم وتعب، ذاك ما ينام ويتعب، ذاك يبقى يساعدني. أني. لا، انت مو حبابة، انت وقحه صايرة. أي bye. اي bye، مدارة بس bye bye، مخصتها بس تفرفر ونوم. إيه. انا ما اريد هيك ددا، انا اريد ددا على قلبي، يحبني، يساعدني.